بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. شحالكم اخواني؟ معكم اخوكم مساعد الساري. اليوم عندي شرح تفعيل الويندوز 7 للأبد، أو مثلا يقولون مدى الحياة يعني. فعادة الشخص يوم تشتري اللابتوب okay تجي وياه نسخة يعني مفعلة بناء على الرقم اللي يكون تحت اللابتوب، لكن انت مثلا حبيت تحدث، تسوي upgrade يعني للويندوز، مثلا من ال Professional لل Ultimate، او مثلا من ال XP للويندوز 7. فيوم تحدث وتنزل نسخة من الانترنت راح يعطونك نسخة تكون مجانية لمدة شهر واحد، بعدها تتقفل النسخة. مثل ما انتم ملاحظين عندي 25 days to active، يعني 25 يوم شغالة النسخة، بعدها بتوقف عندي، يعني أنا غيرت النسخة اللي عندي. تمام، فالحين كيف نخليه للأبد، يعني مو بس 25 يوم، يطلع عندنا هني شعار Genius من مايكروسوفت إن النسخة أصلية. تمام، فكيف ندخل عند موقعي، راح احط لكم رابط للموقع تحت الفيديو بالوصف. تنزلون هذا الموقع، تنزلون هني تحت اخر شيء هني برنامج اسم البرنامج Windows Loader. طبعا بس تضغطون هني بينزل البرنامج، تطلع لكم هذه الصفحة، اعلان لمدة 5 ثواني، عادي بس تتريون 5 ثواني بعدين تخطي الاعلان، او ما قابلها بالانجليزي skip ad. تمام، بعدين يفتح لكم الميديا فاير، على طول تضغطون على هذا المستطيل الأخضر download. ولاحظة عشان تتأكدون البرنامج مرفع على الميديا فاير ويندوز لودر، هذا رقم أحدث إصدار من البرنامج by مساعد الساري. بس تضغطون download يبدأ ينزل حسب البرنامج التحميل اللي عندك. مثلا أنا عندي هذا تم download manager، بس تضغط ثواني، برنامج خفيف جدا بالتحميل. okay، بعدين نفتح الضغط. okay، تضغطون يمين. تمام، هذا هو البرنامج ويندوز لودر نسخة 2.02. تمام، الحجم 3.3 ميجا بايت. بس تضغطون يمين run as administrator، يعني التشغيل كمسؤول. okay، تضغطون عليها يشتغل البرنامج. okay تمام، بس تطلع هذه واجهة البرنامج، تضغطون install. okay، البرنامج راح يشتغل بالخلفية، يعني تتركونه يشتغل على راحته. لحظة تطلع هذه الرسالة بعد يعني دقيقة بس، you are now active، يعني successfully. تضغط okay، نسكر من البرنامج ونروح نتأكد ان نسخة الويندوز تفعلت ولا لا. بس نضغط ضغطة يمين، بعدين ضغطة يمين، بعدين properties. لاحظوا ويندوز is active، ولاحظوا هنا الشعار انه النسخة أصلية. لاحظوا ويندوز is active. طبعا البرنامج يعني برنامج ما crack او keygen عشان تخافون منه، يعني برنامج رسمي، يعني ما في خوف ان شاء الله. بس مثل ما قلت لكم تدشون على صفحتي وتضغطون هني وتنزلون البرنامج وبس. هذا كان شرحنا اليوم، يعطيكم العافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.